السلام عليكم، كي دايرين المشاهدين؟ لاباس عليكم؟ بخير؟ كنتمنى من الله انكم تكونوا كاملين بخير وعلى خير، وكنشكر جميع المشاهدين والمتتبعين ديالي. واللي اول مرة غادي يطلع لي هاد القناة كنتمنى من الله انه يدير لي الاشتراك وما ينساش ليا ال like الفيديو، يخلي لنا شي commentaire زوين. اليوم جيت نشارك معكم اسهل طريقه ديال المسمن اللي كيجي واعر وكيجي غزال، بلا زبدة بلا عذاب بلا دليك بلا تماره والو. غير تبعوا هذا الفيديو ان شاء الله حتى الاخر غادي يجيكم المسمن ناجح بهذا الشكل هذا. هنا غادي نبداو يا بسم الله على بركة الله. خديت جوج زلايف تاع الدقيق ونص زلافه، وخديت كاس تاع الفينو، وخديت معلقه تاع الخل ومعلقة تاع العسل، وغادي نضيف عليهم معلقه تاع الملح ونص خمارة. صافي دابا غادي نضيف الماء اللي كيكون شوية دافي، وغادي نبدا نجمع العجينة بهذه الطريقة دغيا كتجمع لنا. صافي بحال هكا غادي نديها، غير نديها ونجيبها غير شوية. صافي وغادي نجمعها دابا، ندهنها بشوية تاع الزيت ونجمعها في بلاستيكه ونخليها ترتاح غير شوية، غير شي جوج دقائق. صافي ونرجعو تاني، ما كتحتاجش الوقت بزاف. وهي دابا من بعد ما ترخفات معنا العجينة غادي نحاولوا نديروها قريصات هكا على الحجم اللي بغيتو نتوما، بغيتو صغير بغيتو كبير على حساب العبار اللي بغيتو نتوما. هكا غادي نبقى غاده هكا حتى نكمل هاد العجينة اللي عندي. هاد المسمن اختي ديال ضياف الغفلة بالزربه كيوجد معنا وكيجي مسمن رائع. يعني دابا déjà انا شعلت البوطه وحطيت المقله دابا سايرة كتسخن، راخفه عليها البوطه. صافي بالخف هو مع مرخوف معنا، غادي نبقاو غاديين بهاد الطريقة حتى نكملوه كامل بحال هكا، ونديرو تاني الثانية بالخف. العجينة كتكون مسرحه معانا ومرخوفه دغيا، شفتوا دغيا كتسرح معانا. صافي نبقاو غاديين بهاد الطريقة بحال هكا. ومن بعد دابا من بعد ما سرحنا شوفوا كيفاش كنسرحها، كرص عليها شوية تاع الفينو. صافي ونحطها ونبقى غاده بحال هكا حتى نكمل جميع هاد الكريسات اللي عندي. ودابا غندوزو مباشرة نخبزهم. بعد ما المقيله عندي سخونة غادي نحطوها في المقله. شوفوا كما كتلاحظوا ملي كتكون المقله سخونة غير كتحطيها كتبان لك العجينة شربات نشفات. صافي كنقلبوها في البلاصة، كرشوها شوية تاع الزيت باش ما تقسمناش المسمنه، يبقى المسمنه ديالها رطب بحال هكا. صافي كنقلبوها بالخف، كتبقاي تقلبي المسمن اللي بغيتي يجيك ناجح كتبقاي تقلبي فيه بالخف. وهي وضعنا الثانية، من بعد حتى هي غير كنحطوها كنقلبوها كنرشوها بشوية تاع الزيت. صافي كنعاودو نقلبوها على وجهها الاخر كتكون خدات اللون ديالها. صافي كتبقاي تقلبي فيه، هو المسمن ضروري ما كتبقاي تقلبي فيه. شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي محلول. وها هو دابا المسمنات موجودين معنا خفا زربا وبالصحه والراحة. كنتمنى من الله انكم تجربوا وينال الاعجاب ديالكم. شوفوا تبارك الله كيفاش كيجي محلول وكيجي اللون ديالو مذهب كيشهي. غير جربوه غادي يصدق لكم 100% ناجح بلا زبدة بلا عذاب، وكيجي هائل مسمنات ديال الضياف. والى اللقاء فيديو قادم ان شاء الله.